ايوا صافي الله يجعل بركة الله يخلفها واكش من داير تعجبني الصراحة. والله العظيم اللي تعجبها الحال والله. غنقيم ان شاء الله نبدا نمون. هاد معني نيود انا عاد كتا ان شاء الله. ارخو الخبيث كيود في المزبلة. مشينا بريد نخاف نطف. ايت مثلا خلنا يعزون الحراك. اسن ديوا بيتيس عن الشين وانت عارضي حد. ونسيوير حد ونهجم حد فما خدمة الشغل نوام تاع الزوم سبيتا تاع الزوم بريدهم ديوا بيتيسي ومين الصراحة. ولكن واستهزأت والزين خاقم جمهورية اللايف لعبة الناس بالدم تنترخ. خدمة الشغل نوام انا خدم الشين الشغل نخ انا مسا قاعد يتمسامان نخ قجداني خماني ما تخصم. فما ذواد الاهم مي غاخ نهارا. ذواد الاهم انفغ سيدي انا حنك في المسيرة نمون. شكتا عزوز الحراك نش عزوخ الجمهورية نمون وتجيبو ذا منوس. راكش كارسي تبارك الله قاين دات فهمت. والله الا قاوم نيشان بوي داخ مي غيفغ الحراك كان دعا غا المسيرة ثمون ذا يسيري فين مرة خمين قمارة تا كير مخزن وني يعزو الحكم الذاتي وني يعزو نسبيتا مرة مرحبا بهم يخساني كيج المسيرة طم قرن تواني اواني خمي غيفغ المجرمة يا كورونا تسبوريا فهمت. انا فغوان وانت من غي ويقوايا ويا وانت من غي شاب وانت من غي ويقوايا ويا قا يخصها نفهم الشين بالله ما غاخ المشكل يقوايا ويا قال الاختلاف عادي كاكش غاي الموضوع عاد خناق ديال الحراك عادي قال الحراك وتجبود الكلام والله هذا ننتقد غنغزامين يقاي صباح من ويحري عادي شكعاواد تنتقد الجمهورية ديال حق الناس ولكن وتقابل جمهورية اللايف صاحبي قا جمهورية اللايف نزيد تستهزئ قموت نزاي سيودا انا عباد الله قا الغازات السماقة الاطلاني زيوكتين الجمهورية الريفية يتغضرا وسدحة تفهمت نشامو يتواري غزة ثاني ري مليح والله حماني ري مليح انو يا كنشينا بريد نقد هاريف قنعايا مزوارو النوم الحيرة كان نموند كيس نيجن 10 مترون وفما نيني والو اسن ديوا بيتيسيا اي ثماث نقسم عليني الحركة التصحيحية لا روح الدنيا هانية ولكن اشتاغ نشينا نخدم الشهر اشتاغ انا ياسمنا يا غزة عادة صاحبي مين ديش غضارخ مراني غاسي وعلاوي المجرم مين ديش ضارخش كيعرف مراني غاسي وعلاويش كذا المجرم إنايي من ديش ضارخش كيعرفي واش علاوية جاش باباش واش دخارش واش دمي سخاتشش ما يمشي تقصد حرخو علاوينش دوماش ما يمي ما غا زعما ما غا يتقصاش كي حرخو علاوين نشدوماش تهجمت خفيف دافع بخاص نتا المجرمين قاش قحشومه صاحبي بالله لا درعي قا نمشي تجادوماش الناس وشاكا ذا سبحاني خذا عفان دوماش خبر ذايني خويا تقبير وانا اشتغاك دياري الشبان نقطاري دين رانش يعني مرمي غنفهم انايا مرمي غنستثمر تسمى الاختلاف النخ للمصلحة نعرف نشي الاختلاف نتورد الخلاف ضمن غير كاع لا هاكش وقع النقاشات الحراك يجي جمهوريين يوقع شو من غير يقع عزيز يقع حوسه التصنيت مثلا خي يقع مجلس قناه يجري مراد يوقع شنهم نخشو من غير عادي يوقع النقاش نش دافع خلفي كرينو نش تواريخ الحل عرفني غادي هذه اسن قرحيض ذي ثازا غنبلع الريف وغازدي تلف ومغربيا واش غارش مراني غشوارع واش ويغاش تمواض ويغاش شارن غيغاش باش نغلي ماش لا اذا ما يمي غنحارب نش ومش قاخ علاويد المجرمين قيودان قيعرفني التمواض قيريفيا وراني ثني غاسن الحق نعيش ندي ذات نسن ذي الحريه نسن دي تمواض نسن واش يشبرني غاش عارف واز ما يمي يعرفين دي تغاربوت ما يمي تتوسر ثمواث نخدر خيا مار صاحبي دين 10 ريفيين ونزما غنعيش نساريف قادين 10 قد 80 دي 100 ريفيين قاين دي اوروبا ومالا 80 دي 100 ريفيين ويوان تقيم دين 20 دي 100 وزما عايشين زيار ريف ما يمكنش مريدين 20 30 مليون ريفيين استني تجي من زي غايش قاديني 200 الف نيوذ انا صاحبي قا كلشي يويوات 200 الف نيوذ مروس نسكن الشين السا الدوله واس نتكراديش حاجات واش مرنا يا ورد رعيب
واش مرنا يا ورا المشكل؟ واش مرنا يا ورا ظهر شكلي شي حاجه؟ مين ديش ظهر؟ مين ديش ظهر خناش نخنشيني قال اسيدي الدوله هي 70 سنه انت تحكم خاوم ومثقيشا كشت الفرصه يخفنوهم رخو حكمت يخفنوهم زويوات يخفنوهم قنهار اصلا قسقوام يخفنوهم قاوني هرشن تكني وني تجوز تكني وني عزو تداد تكني وني غيقن عمليه تكني واش غاوم نشان الدوله كني ودي عريف واش المغرب الدوله نوا معماس واش مانا يتحتاج العلم الدراسه ني نتوارد قن شباب هذه يما مروس نسخ من غشنا نغجوع ايثما كاين ديني حد يغرا حد كاين دير لا خدمه لا يدمه 50 60 اورو خصها تسخنش بوبرين خويتي فرا دوره ديقا ومانا يقف ما رايري فينا مني تعيشن ونوا يجي السكا وماس يجي وتشماس يجي خاتش يجي باباش يجي يماس نسينا يا ويا ولكن الدوله هي 70 سنه وثقيشا اذا ما يمي ونسبدي الدوله غير خصها نعلن يجي نجهما انايا نساور المعاونه نيك الناس وجههم متفق ني غاسي خصها ديك هذه دافع خصها نسقى الدوله ني دايس 8 دقه محمد العلوي تاجا انت صايبكش ناديش اني كالدوله واستيشاك هذه مسجوا ني غاسي دان يخصها دي علن الا ني وجود الدوله نس يخصها شكاكش ذا قولي ما تعلند الا شكاكش مستعمر خدنيش يا خوات نعاون يني ولكن يتفتخ انت ذا مغربي يتفتخ الدوله الوطن والسينخ ومع اعتقادي واعب الدوله ني خوستي الدوله ولكن شك تقال غاك الدوله تقال غاك الوطن تقال غاك الملكي وخصو يتحمل المسؤوليه نش ولكن ها غادي يلقى نشوعب الدوله قام استعمار اتفرق اجي النقاش نغني خدنا هذا يوقع يجي موار نغني نهار ثوقي ما تعترف من لكنهم مستعمر ثوقي ما تعترف من لا يعرف يسيدي ذو اسبانيو 1956 يوكشاستي المغرب قام انايا سقساتي والصوره قام السوار خيجي والصوره يقراش يعرف تو غادي الدرهم وغادي نجي لا كارت الباسبور المغرب وتجي ارمي 56 بدا تقنا ان شوني قاطيه ورا المشتو هذا استراغان من معروف قيعرف وتجيبو المغرب قرنش يوقع الغلط رانشتو غتفوخ غير المغرب ديما زيغون مني تو غتغير غير خشا السينغ لا مغاس 15 14 ينفعل الحماس والسين ولكن من غرا نعزو الكتب نغرا شويه من التاريخ الحمد لله نفهم نزرى اذا نشمي نغري خدمين فهم خاص نخي ودان ويفهم واغرين لان نشي نحشاناخت ينهم يقال المؤرخين نيد مارا كذاب اني نعرف حشن خاص ساعدونا غد المغالطات اللي قارقا ولكن من وحنا عزو ديال الكتب روميان من تنان ذوينات نوفا نعرف الدوله عرف اول دوله دي شمال افريقيا عرف مولاي محمد يلقى تليفونات يلقى بريدن يلقى المدارس يلقى المحاكم يلقى الاساتذه يلقى يولد الاساتذه الصغار ريفيا اذا يلقى الدوله ولكن كمان يلقى مولاي محمد 100 سنه ويلقى محمد العلوي نهار ولا ما خصغا ماشي كنيوثو كيما تزعم انايا واش الشي نقيم الحياه نخت كمرت من ضاضي غيروميان نقيم الحياه نخت كمر انت مزناق زقلي ما نغا هولندا غير غنبدا خيسين قشوده خندران واه والحق نعقب غاد المواطن غنعيش انا عرف الناس وني انا نسكفى الهوا ننتزه غير نربحها نقعد غوذرا نسوث نعدو غات مسامنا نسويتاي التعلم غادا زاغينا غايتقعد ما نسقا غنعوم نيرا غنزل واه والحق نشي ديما انايا كيريفي ما يمي زعما العالم يكمل غاس انت مواطن نشن طاوح نغاس عندو دايس العطله نشي انت مواطن ويس نسعدو العطله وهذا يسن يعيش وهذا يسن يدوا زكوا ميد نخرق ديال محباس ناورد نوز ديال محباس انترجر نكسا غنمد خار نعاود غير حبس ما يمي ما غا زعما الحياه نخنشي مو غاد عدو قال ضطس صاحبي ضطس جديت نعيش ندي تماره نعرف خويني عقر خنشي جديش الحياة نستكبر انت مسكين يتعذب بابا نعرف قسمنا به راشي تحت كسا ولا دواء ولا سبيطار ومنايا الوضع لا يختلف غمار الوالدين واش زعما بابا انت وغاز بالحق ديال حيج انت جمهور فور ويمكنني وذا تقول لي ماند هولندا ما غا زعما شكاكش هولندا يتشش هولندا 1200 1300 تعيش الطبارع ما يمي بابا نشتي الزغير ويعب 1200 ما غا يما نشو غازي تيري سبيطار اطوضا دي تدا تتصل بيلانس تي اتيسا تاع خوضي باش تقدوا اتي دار مسكينه تصح تقنفه ما غا زعما انت وغاس بورحق شكاكاش كذاني خشما قاش مدادي هولندا وقول لي ما تتصدخ وعروه ماشي رحمو تسجم دري الشمر ماندا غام لا كارت تي ست النمره فونتي تنعاشين قديم غاري نعرف عما زوازري 100 دور صاحبي الحياه ما يمي زعما داخل الانانيه نحس بخي خفنا زعما نشينا ذواد الاسلام ذواد الدين قال من غسلي خمسه تقصدي وماشي
ما غا زعما نشين ونتخصبو يوذاني ديالي فدير نيغ زعما ارشان 7 طاحت تصدق ميجاتين اللي دلات هاوي اقاو ميجات تقميجات السرات 4 اورو تعجبهم الحال باش الطفاض مسمى يخفنهم الا ذو عرام. انت وغاسبو روح غادي تطفي زاد دياس هادي السارة غادي تطفي الاوتيل هادي اسبانيا هادي حماربيه هادي كناريا هادي السارة هادي عيش كانت مساكين لا زكوامي كانين يخدم انت مع وازرين وعيشن ودع رخوكش نهرشن تفكان معني توكسايت تفكان دير موك تدرهراش الحياة نستكمل منهم الحياة منهم يخصن نسمينهم الحياة صاحبي كل حياة نغنشي تعلو ما رتبارشت وذا خي سبن ديما يخص السؤال ما باش نلقى يريفي نوض قزرين السوارد غوم ذي الموضوع عني نتقبر قرفو 800 وكذات وغاسن مشات وغاسن ثموات غاسن الخوضات غاسن الفواكه غاسن كلشي توغات غاسن 170 180 سنه قبل ما مش تمسى نهار وغاخر ديج نحاج ديال الريف ما يميش ثموات التني يغزران ديالني تبارك الله وين بوطاس دين شي حاجه ربحه تبارك الله عارف يكمل ربحه ما يميش شي ونستفيدو ليش نحاج زيد مهني ما يمي نهاركش على ذكري ربحه اكش نهار ربحه يروح يا سيدي محمد علوي الزنزيدي سعوديه واش كتقبر دا واحد غدا زاغين نشد ميس انت زاغين هذا خادي نافخ سعوديه ني خادي نافخ مجا سقان ادغلاويه غابيه مخازني غيني فين غادي نشت مجا سقان تي بريدي ني غيخت نتسرح فاتو غنقعد نسرح فادي مزين هذا خصيني فين غادي وفين غادي انت اللي جيتي راه انا ولد البلاد انا راه هنا نبت هنا جديد غمي امي سنزنق واش زعما هما يتقصبوا الحال خميتهم تقنامني خميت تدغوا غاربو دين ما كلشي يتقصبوا الحال خميت لنا يدي التيارات دين ما كلشي يتقصبوا الحال وغنبو اذا من سماو يقص الحال داو شويه الغيره هذا النفس ما يمكنش اصاحبي. المهم السيوره تسق هذا الموضوع